المحاضرة دي عن موضوع اسمه LENS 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 stands for Laser Engineered Net Shaping أو أحيانا يطلقوا عليه اسم LPF اللي هو Laser Powdered Forming. المحاضرة دي تكملة لموضوع building of bodies باستخدام powders مش liquids زي SLS. البروسيس دي mainly بتشتغل with metals fabricating metal parts جاية من كاد طبعا زي ما احنا عارفين. وهنا أنا بستخدم metal powder injected into a molten pool. يعني هنا عندي زي في pool هنا اهو بنزل فيه الباودر بارتيكلز اهي اللي شايفينها هي دي، وبتبقى انجكتد من البول ده اهو، وفي ليزر بيم اللي هو في الوسط ده، والبارتيكلز بتنزل الليزر بيم بيعمل لها فيوجن. هو ده الميلت بول، المنطقة اللي بيتم فيها الانصهار. وطبعا هنا بستخدم هاي باورد ليزر بيم. بالنسبة للمقارنة مع بروسيسز كانت بتستعمل باودر بيدز زي SLS، هنا البارتس أو الأوبجكتس اللي بنشتغل معاها بتبقى أكبر بكتير من اللي بنشتغل معاها في SLS. ممكن توصل مترز لونج، يعني ممكن يكون عندي شافت a big shaft of a marine engine for example، بعمل له بعض التعديلات أو بعض الإصلاحات باستخدام اللينس بروسيس. طيب اللينس بروسيس دي بتستعمل feeding a powder through a nozzle. ادي هنا اهو شايفين في الرسمة دي في عندي nozzles هنا اهو وبينزل منها الباودر، ومعاها في نفس الوقت في الليزر بيم. يعني ممكن الباودر نازل والليزر في الوسط، وهنا بيعمل إصلاح لشافت كان في مثلا كراك فالشافت is big. والباور اللي بيستخدم هنا بيبقى أعلى بكتير من اللي بيستخدم في SLS processes. شايفين هنا رقم عالي قوي. هنشوف دلوقتي فيديو. Laser engineered net shaping, or LENS, is an additive manufacturing process in the directed energy deposition category. It uses powders sprayed into a laser to produce fully dense parts with a high deposition rate. To begin, a 3D drawing is imported into the device software that divides the part in multiple layers. The powder used is placed in a dispenser, which ensures a constant flow during projection. More than one type of powder can be used at the same time, allowing the production of parts with chemical composition gradients. The chamber of the system is flushed with argon in order to obtain an atmosphere containing a few ppm of oxygen. It is thus possible to work with reactive metals such as titanium and zirconium. This technique can also do part repair, production of surface cladding, and adding new sections to an existing part. The part is printed in a few hours. After a last step of surface machining, the final part is obtained. شرح للبروسيس برضو قلنا metal powders، وبتبقى delivered و distributed حوالين السيركمفرنس بتاع الهيد. يعني اهو زي ما احنا شايفين هنا اهو ادي الباودر feeding with argon، وادي البارت او الجزء اللي بياخد الباودر، وهنا بنشوف الحاجة اللي بتتعمل اللي هو الباودر after being fused and melted. وهنا بنشوف الليزر بيم. ممكن بنستعمل an inert shroud gas، يعني زي غاز بيغلف الميلت بول من الاتموسفيريك اكسجين عشان اقدر اتحكم اكتر في البروسيس. الميلت بول ده بيغلفه shroud gas علشان احمي نفسي او احمي البارت من الاتموسفيريك اكسجين. والباودر nozzle دي may be on one side of the bed
يعني من ناحية واحدة أو coaxial with the laser beam. يعني ممكن يبقى البيم كده في الوسط هنا والباودر جاي من هنا وجاي من هنا، أو الباودر من طرف واحد فقط. هنا برضو بنشوف ادي البارت اهي الفابريكيتد بارت اهي، وبنشوف هنا coaxial nozzles يعني الباودر is fed from all over أو from all sides of the container اللي فيه الباودر هنا اهو. وهنا اللانس وهنا الليزر بيم، وادي السيستم كلها بتبقى مغلقة علشان يبقى فيه shroud gas to avoid contamination with atmospheric oxygen. برضو في البروسيس ديسكريبشن احيانا بنضطر نعمل كولينج للبارت during البروسيس عشان امنع ارتفاع درجة الحرارة اللي جاية من الليزر انها تعمل لي ديستورشن في البرودكت بتاعي. وممكن يبقى فيه temperature control system يتحكم في العملية دي. هنا برضو بنشوف ادي الليزر بيم اهو جاي من هنا، وادي الشيلد جاس الشيلدنج جاس اهو، وادي الباودر فيد. هنا الباودر فيد مش كواكسل جاي من وان سايد، ادي الباودر فيد، وادي الجزء اللي بيتصلح او في كراك بيصلحوه. الوول سيكنس اللي بيتكون يعتمد على الفيد ريت، يعتمد على الويتس بتاع البارتيكل ستريم والسبوت سايز من الليزر، السبيد والباور اوف ذا ليزر. ايه الابليكيشنز بتاعت لينس؟ الريبير اوف كومبوننتس، البيلدينج اوف نيو كومبوننتس، رابيد بروتوتايبنج طبعا دي من الحاجات المهمه، والرابيد مانيفاكتشرنج ان انا عايز اعمل انتاج سريع. وده بيستخدم في الايروسبيس، في الديفense اندستري، في الالكترونيكس، في الميديكال ماركتس وخلافه وخلافه. هنا Lens can produce components using various alloys metallic. ممكن يستخدم التيتانيوم، stainless steel, copper, composites, functionally graded materials. كل دي حاجات ممكن استخدامها مع اللينس بروسيس. ميزة كبيرة في اللينس إنها بتديني a good granular structure. يعني ال properties بتاع الماتيريال may be similar أو even better عن ال properties بتاع ال original material اللي أنا بشتغل عليها. ولكن أحيانا بنضطر نعمل post processing، دي برضو بتبقى يعني disadvantage. البارت لازم تقطع من السبستريت لأن ده metals ممكن يمسكوا في بعض، ممكن يبقى لها rough surface finish وبتحتاج بعد كده machining أو بتحتاج polishing. الdimensional accuracy ممكن تبقى منخفضة بعض الشيء. هنا بنشوف السيستم مرة تاني تذكرة بيها، ادي الليزر بيم وادي الباودر جاي من كل حوالين الليزر بيم، وده الشيلدنج جاس اللي قلنا عليه الشراود جاس، وادي اللايرز بتاعت البارت اللي بتتصلح. وهنا الحته دي اللي بيسموها المولتن بول اللي هو بيحصل فيها ان الباودر ده بيبتدي يتحول الى liquid to be fused together.